إذا l'exemple 2 بالنسبة premier exercice. أول سؤال كيقول لنا déterminer la décomposition en éléments simples de la fonction suivante. عطانا واحد لا فونكسيون اللي هي f ل x égale 3x plus 1 sur x plus 1 carré. دونك شنو خاصنا نديرو لا décomposition en éléments simples باش في السؤال الثاني يسالينا لا بريميتيف ديال هاد لا فونكسيون. إذا كيف كنعرفو كيف ديما دونك f ل x égale 3x plus 1 sur x plus 1 carré au carré. دونك خاصنا نفرقو المقام. دونك عندك هنا a وعندك هنا b. عندي هنا x plus 1 دونك x plus 1 plus b sur x plus 1 au carré. دونك فوالا. الوغ خاصنا نجبدو a و b. عندنا بزاف ديال لي ميثود باش نجبدو a و b. دونك اول ميثود غنستعملو اللي هي x plus 1 كنشدو المقام نجبدو اول حاجه a. دونك نشدو المقام كنضربوه في لا فونكسيون فوا f ل x avec x égale moins 1. كنشدو المقام كيساوي 0. دونك x égale فهاد الكا شنو كتساوي اللي هي moins 1. دونك هي اللي جينا حطيناها. دونك الا ضربنا x plus 1 فوا f ل x غادي يكون واحد الاختزال مع x plus 1 لو تو او كاري. دونك تبقى لنا 3x plus 1 sur x plus 1 égale x plus 1 fois a sur x plus 1 غتبقى لنا غير a plus b sur x plus 1 تما غتختزل شحال. اذا الا جينا عوضنا x موان 1 فهادشي دونك عندك هنا موان 1 بلس 1 ايكال 0. دونك هنا 0 موان 1 بلس 1 ايكال 0. دونك a ايكال 0. دونك صفر. دونك هاد الميثود اللي خدمنا بها دابا خطا. خاصنا نستعملو شي ميثود اخرى دونك اللي هي غنستعملو ليميت. دونك عندنا ليميت x tend vers l'infini. عندنا x plus 1 fois f ل x. إذا هادي شنو غادي تعطينا 3x plus 1 sur x plus 1 plus égal égal. دونك هنا شنو غتبقى لنا a plus b sur x plus 1. إذا باش نلقاو a شنو غنديرو خاصنا نعملو ديما ب x. دونك إلا جينا عملنا هنا ب x دونك x عامل 3 plus 1 sur x sur x 1 plus 1 sur x. حنا عارفين اش كنعملو ب x. دونك عندك هنا a plus b sur x 1 plus 1 sur x. هنا بغيتي تعمل ما تعملش دونك اصلا هاد التيرم كيساوي 0. دونك هنا x مع x غتمشي 1 sur l'infini 0 1 sur l'infini 0. دونك تبقى لنا هنا 3 égal a. دونك هنا 1 sur x 1 sur l'infini 0. دونك b sur اصلا b sur l'infini égal 0. دونك هادشي كامل غيمشي ل 0. دونك 3 دونك a égal 3. بالنسبه لا كونستون هاد الكونستون b كيفاش غنجبدوه الا غنجبدوه بهاد الميثود. دونك شنو غنديرو x plus 1 carré fois f ل x avec x égale moins 1. دونك شنو يبقى لينا هنا 3x plus 1 مع x plus 1 le tout au carré sur x plus 1 tout au carré égale 1. دونك غتختزل égale a fois x plus 1 plus b. دونك مزيان. دونك الا جينا عوضنا هنا x موان 1 غتعطينا اللي هي موان 3 plus 1 égale moins 1 plus 1 égale 0. دونك a fois 0 égale 0. دونك هنا تبقى لنا غير b. دونك b في هاد الكا شنو كتساوي لينا اللي هي moins 2. بالنسبه كيستيون 2 كيقول لنا كالكولي لانتيغرال. عطانا واحد لانتيغرال e ايغال عطانا لانتيغرال من 0 ل 1 دون 3x plus 1 sur x plus 1 لو تو او كاري فوا 2 دو x. اذا باش نلقاو بريميتيف ديال هاد لا فونكسيون صعيب نلقاوها ديريكت. دونك شنو غنستعملو داك ليكسبرسيون اللي لقينا قبيله. حنا عارفين بلي f ل x première question égale 3x plus 1 sur x plus 1 carré. دونك égale لقينا a كتساوي لينا اللي هي 3. دونك 3 sur x plus 1 plus
دونك عندنا هنا b égale moins 2 دونك غنديرو هنا موان دونك عندك هنا 2 sur x plus 1 كاري. إذا هاد لا فونكسيون نعوضوها بهاد ليكسبرسيون. إذا إي شنو كتساوي لينا من 0 ل 1 3 sur x plus 1 moins 2 sur x plus 1 le tout au carré fois 2 dx. دونك نحاولو نفرقو الانتيغرال دونك كتعطينا من 0 1 3 sur x plus 1 fois 2 dx plus من 0 ل 1 moins 2 sur x plus 1 carré fois 2 dx. إذا باش نخرجو بريميتيف ديال هاد بروميير تيرم ديجا درناه دونك شنو غنديرو نحاول نعملو 3 3 نجيبوها لنا دونك شنو تساوي لينا هي 3 من 0 ل 1 6 فوا 1 sur 1 x plus 1 fois 2 dx. حنا عارفين بلي u prime sur u بريميتيف ديالها كتساوي لينا اللي هي ln دو u. دونك عندك هنا ديريفي ديال x plus 1 ايغال 1 دونك ايغال كوا دونك بروميير تيرم كيساوي لينا اللي هو 3 فوا ln ديال x plus 1 عندنا لي فوغ من 0 ل 1 بليس دونك بالنسبة دوزيام تيرم اللي هو هذا دونك تا هو بريميتيف ديالو راه واضح. نحاولو نخرجو هاد 2 دونك الا خرجنا شنو تبقى لينا دونك تبقى لينا 2 من 0 ل 1 موان 1 sur x plus 1 لو تو او كاري فوا 2 دو x. حنا عارفين عاوتاني بلي بريميتيف ديال u بريم نحاولو نخرجو هاد موان تاهي دونك تبقى لنا هي موان دونك غتبقى لنا بليس نحاولو نخرجو موان 2 كاملة دونك عندنا العلاقة ديال u بريم sur un دونك بريميتيف ديال هادشي شنو يعطينا اللي هو موان 1 sur n moins 1 fois un moins 1 la puissance n moins 1. دونك حنا عارفين بلي عندنا u اللي هي x plus 1 دونك الديريفي ديالها اللي هو 1 دونك عندنا هنا u prime sur u à la puissance 1 1 égale 2 دونك بريميتيف ديال هادي شنو كتساوي لينا اللي هي موان 2 هاد موان 2 بعدا دونك شنو تعطينا لنا اللي هي موان 1 sur 1 moins 1 donc 2 moins 1 égale 1 fois u donc on a u lié x plus 1 1 moins 1 lié 1 donc x plus 1 à la puissance 1 donc on a les bords من 0 1 بحال اللي قلنا نعطيكم نوتر اكزومبل دونك بحال اللي قلنا 1 sur x carré donc primitif ديال هادي اللي هي moins 1 sur x دونك نتمنى يكون هاد بريميتيف يكون مفهوم. دونك دابا نكملو الكالكول ديالنا شنو تعطينا ايغال اي ايغال دونك نحاولو نخرجو لنا 3 دونك تبقى لنا 3 تبقى لنا داخل ln x بلس 1 من 0 ل 1 دونك هنا عندي موان دونك موان في موان ايغال بلس دونك بلس 2 تبقى لنا داخل 1 sur x بلس 1 من 0 ل 1. إلا جينا درنا الكالكول ديالنا دونك 3 ln ديال 1 بلس 1 اللي هو 2 دونك 3 ln 2 دونك عندك هنا 0 دونك ln 1 بلس 0 اللي هي ln دو 1 ln دو 1 إيكال 0 دونك 0 فوا 3 إيكال 0 بلس عندي هنا 2 عندي هنا 1 sur 1 بلس 1 اللي هي 2 دونك 1 sur 2 دونك 2 sur 2 إيكال 1 ونديرو كالكول ديريكت نحاولو نديرو كالكول ديريكت عندك هنا 0 دونك 1 sur 0 plus 1 égale 1 donc 1 fois 2 égale 2 plus 2 مع واحد الموان كتكون في القاعدة دونك هي موان إذا 1 moins 2 égale moins 1 دونك تبقى لنا 3 ln 2 moins